النهارده في خناقه شغل هنتكلم على ديبارتمنت كلاسيكي جدا متهم في كل باي كل الديبارتمنتس ان هو ديبارتمنت شرير. however انا ببقى شايفه بصراحه the other side of the story. فالنهارده مش هنادرس قوي الحته بتاعه شر الديبارتمنت بتاع الاتش ار من وجهه نظركم، بس زي ما احنا عارفين احنا we are highlighting انه مفيش good or bad، احنا we are highlighting differences. فاحنا عايزين نتكلم من وجهه نظر الاتش ار ايه الخناقات اللي بيشوفها اللي بتنتج عن اختلافات الشخصيات الكلاسيكية العادية جدا، مش علشان حد عمل غلطة او حد عايز يعمل حاجة وحشة، لأ، احنا عايزين نعرف ازاي عدم فهم اختلافاتنا ممكن يعمل مشاكل. فبما ان دايما الصندوق الاسود، يعني مش عارفه ليه سموه صندوق اسود يعني، بس الصندوق اللي بيبقى فيه الخناقات الكتيره دي، فاحنا النهارده هناخد كده يعني بصه من بعيد كده، هليكوبتر كده سين، وهنتكلم كده بطريقه يعني من فوق كده شويه عن المشاكل الكلاسيكيه اللي بتحصل due to الاختلافات. ومش هنتكلم في تفاصيل قوي النهارده عن ايه الشخصيه دي ايه والشخصيه دي ايه. فالنهارده معانا ايميل، هي از ان اتش ار دايركتور. هسيبك تقدم نفسك عشان انا قدمتك تقديمه شريره جدا. انا اسمي ايميل بشاره. اشتغلت بديت الاتش ار يعني من 2003 از اتش ار كوردينيتور. فيعني بقالي في الشغلانه بتاعت الاتش ار دي حوالي توتال حوالي 21 سنه. اوكي، بس انا ما ابتديت بالجزء الطيب بتاع الاتش ار اللي هو الليرنينج اند ديفلوبمنت والتريننج وكده. كانت شغلتي ليها علاقه بالاورينتيشن بتاع التيمز الجداد، ازاي بنديهم التريننجز بتاعت الكاستمر سيرفيس، وازاي ان هو او هي يعني يكون شخص لطيف يعرف يتعامل مع الكاستمرز بطريقه مظبوطه وهكذا. فاشتغلت في الكارير ده لمده، يعني دي كانت بدايتي يعني في الاتش ار لحد ما بقيت تريننج مانجر. كان السيكتور ده كان كله اوتيلات يعني. اوكي. وبعد كده دخلت بعد كده في يعني اي واز بقى دريفن للاتش ار الصراحه. فقلت يعني واي نوت ان انا اكمل في الكارير ده، وير باي ان انا اقدر اجيب more people jobs حتى لو هم ما عندهمش الرايت اكسبيرينس، لكن انا اقدر اخدهم ما عندهمش اكسبيرينس بس عندهم الاتيتيود، واقدر ان انا ادربهم واعمل لهم تريننجز كويسه يقدروا ان هم ساعتها يبرسيو فيري جود كارير، يبقى عندهم يعني جود كارير يقدروا يكملوا بيه حياتهم وكده. اوكي، فده كان البدايه. اوكي، طيب احنا مش هندخل في الحته دي عشان دي اتس فيري انترستينج. حته امتى بقى الكارير ممكن يبقى شرير وامتى طيب، مع اني هموت وادخل هنا بس هنسيب دي اسايد دلوقتي. ايه اكتر خناقات فقعه كده بتشوفها وانت بتبقى عارف انه الكور بتاع الخناقات دي guys you're just different؟ يعني لو كل حد عارف اختلافات الاخر و you did communicate مع بعض، الخناقه دي او الديسagreement دي، طبعا احنا خناقه كده بنقولها يعني سلانج يعني، بس هنسميها disagreement or whatever بقى. لا طبعا ايه بقى هي طبعا لو هي بتختلف من حسب كذا حاجه يعني. بس اكتر حاجه جايه في دماغي دلوقتي هي طبيعه شغلانه الشخص. يعني انا لو انا بشتغل في الفاينانس غير وانا بشتغل في الاوبريشن، غير وانا بشتغل في الماركتنج، غير وانا بشتغل في الاتش ار، غير وانا بشتغل في الاوبريشنز. كان مثلا في الاوتيلات هيبقى فود اند بيفرج، في العربيات بيبقى في السيلز والافتر سيلز وهكذا. فطبيعه الشغلانه نفسها بتبقى سبب خلاف. الحاجة التانية الأساسية زي ما انتي قلتي somehow being راجل أو being ست، لسه كنت أسألك السؤال ده. الموضوع ده بيختلف، طريقة تفكير مختلفة، الباك جراوند بتاع الأشخاص نفسهم، الإديوكيشن باك جراوند، السوشيال باك جراوند، الكالتشرال باك جراوند، كل الحاجات دي بتختلف، ومدى السوفيستيكيشن بتاع الشخص بيختلف في الطريقة دي في التفكير. نوعية الشخصية نفسها، يعني ممكن واحد أو ولد وولد أو ولد وبنت أو يعني اتنين كو وركرز بيشتغلوا، وده له طبيعة شخصية معينة مختلفة عن طبيعة الشخصية دي. big different
في الاول بيخلي فيه this kind of differences. اوكي، بس هل في الصندوق الاسود اللي مسجلين فيه كل حاجه بتاعت الاتش ار هل في خناقه باينه كلاسيكيه ولا ما بيبقاش فيه اللي هو هنسميها راتفل؟ الفانكشنال اللي هي اول واحده اللي انا قلت لك عليها، يعني انا النهارده مثلا لو انا راجل بشتغل اكاونتنت وعندي رولز فرضها عليا البوليسي بتاعت الشركه بالاضافه لقوانين الدوله اللي انا بشتغل فيها علشان اقدر ان انا امنتين الشغلانه بتاعتي، اي هاف تو فولو الحاجات دي. اوكي، فانا ماشي راجل ماشي ببروسيس بروسيجرز بريكوردز معينه بكل حاجه بسيستم بالارقام، كل حاجه لازم تبقى ايكوال بعض في النهايه. وجاي لي واحد كرييتيف من الماركتنج طبعا ايماجن يقول لك انت راجل عقيم اصلا، انت طبعا ما بتعرفش تفكر، انت مش فاهم بيزنس، انت التاني يقول لك دول مش منظمين، دول ناس مرجلين بتوع ماركتنج دول. يعني انت، فاللي انا عايز اقوله ان الفانكشن نفسها one of the basic differences ما بين الناس. الكوميونيكيشن ده اللي بيحل الموضوع، ان انت تقعدي الناس دول في تيم، هو ده اللي يخليهم يقربوا من بعض. ويرباي ان الراجل الماركتير ده لما يجي بعد كده يتفق مع فيندور عشان يعمل له بوث مثلا او يعمل له فلاير او يعمل له ايفنت، يقول له لا من فضلك بس انا عايز فاتوره ضريبيه وقيمه مضافه وعايز لو سمحت. يبتدي كمان هو يفهم ان الراجل بتاع الفاينانس عنده رولز مش هيقدر ان هو يسيبها. والعكس برضه الراجل بتاع الفاينانس هيعرف ان الراجل ده هو بيلاقي الفندرز الكرييتيف دول بصعوبه. فبرضه لازم يكون عنده شويه فليكسيبيليتي شويه ان هو يحاول يقرب اوجه النظر لحد ان هم يشتغلوا مع بعض. فدي اول واحده من الكلاسيكيات ما طبعا يعني انا فاكره انه كنت دايما لما بتعامل مع اشخاص كرييتيف كنا دايما بنقع في حته ايه، انه بيغيروا الافكار كتير، اوت اند اباوت، عندهم هم فوق في السحابه وانا عايزه اوصلهم للسحابه، فانا اللي معايا السلالم ومعايا البادجت بتاعت السلالم ومعايا البني ادمين اللي فالفكره انه بيحصل هنا صدام جامد قوي، انه يا جماعه انتوا مش عارفين what we go through علشان نعمل لكم ده، وهم بالنسبه لهم جرائيه باكورد، انتوا بتقفلوا علينا الابداع. والحقيقه الجاب دي خلتني اشتغل مع الكرييتيف بيبل، واشتغلت في اسمه ايه ده في البرودكشن حبه علشان اغير من البيهيفير بتاعي، انه من ابقى شخص ريجيد لشخص قادره ادير، بس في نفس الوقت عندي فلكسبيليتي اني اعرف اغير. فده هياخدني بقى للسؤال انه we do change والبيهيفير بتاعنا بيتغير، وطبعا بتفرق اذا كان الواحد عايز هو يتطور ولا لا. قبل يعني هرجع وان ستيب كده قبل الكوميونيكيشن، هل الاتش ار ممكن يلعب هنا دور اللي بيوصل فكر الشخص الكرييتيف اللي بفكر الشخص اللي وراه things that need to be done؟ هل هو ممكن يلعب الدور اللي هو عارف اللي بيصلح ما بين ختنين متجوزين، جابوا حد من الاهل هنا ومن الاهل هنا، و I don't know if whether it's training it's هو one to one. الاحسن من دي ان انت الاتش ار يقدر يخلي الامبلويز اللي في الشركه يفهموا بشكل اكبر واعمق ان في ديفرنسز great اصلا. وساعتها لما يبقى في طريقه التفكير دي ان احنا وي ار ديفرنت، الناس مختلفه عن بعض، اللي انت هتشوفيه 6 انا هشوفه 9، فاهم قصدي؟ اللي انت هتشوفيه 7 انا هشوفه 8. فده معناه ان احنا شايفين نفس الحاجه، بس انت شايفاها بالبروسبكتيف بتاعك، ليكن مثلا على الاكزامبل اللي فات انت شايفاها من الفاينانس، انا شايفاها من الماركتنج. اوكي جميل. لكن في النهايه هي نفس الحاجه. ففكره ان انت تخلي الناس اللي في الشركه كلها يقدروا شغل بعض ويحترموا شغل بعض ويقدروا البروسيسز والسيستمز اللي كل واحد فيهم ملتزم بيها، لانها في النهايه شركه. صح. at the end it's a corporate. يعني الكوربريت دي لو احنا ما عندناش سيستم مش هتبقى اسمها كوربريت، هتبقى اسمها المجموعه الفنيه للمبدعين المحدودين مثلا. تمام. لكن being in a corporate
احسن حاجه ان انت يبقى لما بنيجي نقول مثلا diversity and inclusion، ليه بنقول كده؟ diversity and inclusion مش بالضروره ان احنا يكون لينا بطريقه التفكير الغربيه بتاعت الناس صح. في الغرب، لكن الdiversity and inclusion ان احنا نتقبل بعض. انت تتقبليني زي ما انا وانا اتقبلك زي ما انت، صح؟ فبالديفرنسز بتاعتنا once ان انت if you manage as an HR with training department و learning and development well line managers ان هم well supervisor و section heads ان هم يكون عندهم الفكر ده embedded في الدي ان اي بتاعتهم، هتلاقي ان الكونفليكتس دي بتقل بالتدريج في الورك كلتشر اللي انت you are cultivating في الاورجنايزيشن حقيقي. ف that's why ان احنا بنقول ان التريننج والديفلوبمنت من اهم الفانكشنز اللي موجوده في الاتش ار. هنا عندي سؤالين كده لعلعوا هنا، او كومنت الاول، انه الدايفرسيتي واكسبتنج الديفرنسز ده هيكون دور خطير على الكوربريت، يعني this will be a corporate culture، لانه احنا في الثقافه بتاعتنا كمصريين يعني احنا عندنا فكره الدايفرسيتي والانكلوجن بعافيه، يعني احنا اصلا مولودين يعني احنا فعلا عنصريين. احنا اي حد بينجح بطريقه مختلفه مش بنتقبله، اي حد بيتكلم بطريقه مختلفه مش بنتقبله، عندنا حته انه ده بيقول حاجه ديفرنت اتاك عليه. فالفكره انه احنا ما عندناش المنتل فلكسبيليتي اصلا بجد ان احنا نتقبل الاختلافات. احنا من واحنا صغيرين بيتقال يا منعكشه اللي هي شعرها كيرلي، يا سودا اللي هي يا سمراء، انت مش زي بنت خالتك ليه، انت مش. فاحنا في صراع دائم مع شخص مش موجود في حياتنا ومش مهم. احنا شعب متنمر شعب يعني بحب قليلا من التنمر، قليلا يعني حتى كده بس سبايسي. لكن بس خليني اقول لك على حاجه، حضرت تريننج مع واحد اسمه ايان بير. ايان بير كان بيتكلم على types of personalities، فكان في discussion كده ما بين التيم اللي كان حاضر التريننج ده على what will happen لو كلنا جينا بنفس الباك جراوند بنفس البيرسوناليتي بنفس الاديوكيشن. فحصل ان كان في ستادي معموله على الموضوع ده whereby ان شركه احد شركات الاي تي بيعملوا سوفت وير بروجرامينج وحاجات زي كده، فكان عندهم اتجاه عام ان هم ياخدوا نفس البيرسوناليتي باترن. اوكي، فيبقى نفس الباك جراوند نفس البيرسوناليتي باترن، فعينوا كل الناس اللي بتشتغل في الشغلانه دي بنفس الموضوع. واو اوكي. لما حصل مشكله كبيره ما لقوش حل، الشركه ما لقوش حل ما عرفوش يحل، لان كل الناس بتفكر بنفس الباترن. فبينج دايفرس وانت عندك different people ب different backgrounds ب different mindsets ب different personality types ب different orientations في الافكار، ده بيخلي عندك حلول انت مش هتبقى انت متصوراها، صح، لكن هتطلع من التيم ده، صح حقيقي. فالدايفرسيتي انكلوجن ليها معنى اكبر، ان احنا يكون عندنا we include everyone ونحترم كل الناس كل الاراء، وفي نفس الوقت ده يكون عندنا دايفرستي للتيم ممبرز اللي موجودين عندنا في الشركه. فده بيخلي الناس at the end طبعا انا تمام، طالما انتوا تمام انا تمام، فخلاص كلنا هنحب بعض نحترم بعض ونلعب مع بعض ونشتغل مع بعض وكل هي الفكره ان هو بقى فيه دلوقتي يا ايميل اتجاه للاستسهال، واتجاه انه اللي مش عاجبني هشيله من حياتي. عارف انت اللي هي الترندز بتاعت انا اللي مش عاجبني هقطعه، انا مش عارفه ريسايكلينج مش لازم يبقى لبس، ممكن يبقى بني ادمين، اللي هي المسجز اللي طالعه اللي بتخلينا كلنا ما عندناش صبر ان احنا نستحمل بعض. يعني احنا كلنا كبني ادمين فينا عيوب نتيجه لتربيه مختلفه، تروماز واحنا صغيرين، تروماز واحنا كبار، وات ايفر. يعني المفروض احنا دورنا ان احنا نعرف اختلافاتنا ومشاكلنا عشان اعرف انا هعرف اتعامل معاك ولا لا. مش مطلوب اني اتعامل مع كل الناس، بس المسجز دي مخليه البيسك
صبر على بعض ما بقاش موجود. فتلاقي دلوقتي حتى الناس ايه بدل ما تexert effort علشان تتعامل مع اخواتها واصحابها بقوا يشتروا كلب. ده صاحبي وصديقي، I'm not against this، بس بقى فيه استسهال. أيوة. الاستسهال ده خلى انه ما حدش عايز يتعامل مع التاني، والناس يا منطويه، مش عايزه اقول منطويه يعني، يا مخونه، يا اما اجريسيف. ففي الاخر اللي عايزه اقوله انه احنا الحاجه اللي بنعملها كل يوم من اول ما نصحى is communicating. ف there is no room ان انا ما اتعاملش مع بني ادمين. الموضوع الصراحه يعني له يعني وجهه نظري بصراحه، مش يعني احنا هنا بنختلف عادي. احنا يعني في السبيس دي بنحب نختلف. لا مش قصدي اختلف، انا قصدي ان هو وجهه نظري هو له فاكتورز كتيره بتاثر على الموضوع. يعني مثلا ممكن اكون انا انسان ستريسد حقيقي، فانا مش باخد بريكس كفايه، مش في الويك اند مش بعرف ارتاح شويه، ام وركوليك مثلا، ريلي دايما all the time stressed، فما عنديش استعداد ان انا اناهد مع حد او اتكلم مع حد او ان انا اسمع حد. انا اصلا ريلي فيلد يعني مش قادر خالص، انا محتاج ان انا ابريك كده مع نفسي. فالناس اللي هي هتكون بتحاول، فده وان فاكتور. طبعا الفاكتور التاني ممكن اكون مثلا خدت 7-8 اقلام على وشي at a certain point of my age، فخلتني ان انا اريزيست او مش اريزيست، خلتني ان انا اخد وان ستيب باك كده مع ما حدش استويت. حطيت كده الجلاس ويندو اللي قدامي بحيث ان محدش يقدر يعدي الحته دي. الحاجه ممكن تانية تكون سبب من الموضوع ده الورك كلتشر اللي احنا فيه. يعني النهارده انت مثلا الورك كلتشر مش بتساعد الناس انها تكوميونيكيت مع بعض وتسال بعض رايكم ايه في الموضوع ده. يعني لو انا مثلا بعمل بلان معينه او بعمل برزنتيشن معينه او عندي ماركتنج ايديا معينه، هل انا متعود ان انا اسال الراجل بتاع الاتش ار والراجل بتاع الفاينانس والراجل بتاع الاي تي في الايديا دي، ولا انا هعملها وخلاص لان انا الاي تي وانا المسؤول عن الموضوع، انا ماركتنج وانا المسؤول عن الموضوع ده. نفس الكلام مثلا في الاتش ار لو بيعمل بروجرام معين، لو في الاي تي بيعمل سوفت وير معين، هل انا بكوميونيكيت متعود ان انا ولا انا مع نفسي وهم مع نفسهم، كل واحد يعمل شغلته، كل واحد في الايلاند بتاعته ما يتخطاهاش وما يقعدهاش علشان ما اضربوش بالنار. ايوه فاهم قصدي؟ ايوه انا في الايلاند بتاعتي لو جيتي قربتي تعالي بس انا هقطعك يعني. طب لا هل بقى ده موجود؟ I think ان الثلاثه فاكتورز دول بيأثروا على ان احنا ازاي ان احنا نقول والله انا ما عنديش صبر ان انا اتعامل مع الشخصيات دي، او ان انا يكون عندي الصبر ان انا او انا تكون عندي العين اللي بتشوف البنفيتس في الديفرنسز دي. بالظبط. يعني لو انا مثلا تعالي ناخد مثال بقى في الموضوع ده يوضح الموضوع. يا ريت. لو انا عندي مثلا حد is process oriented، هو بيحب يقول والله انا تقول لي الستيب دي الاول وبعدين الستيب دي وبعدين الستيب دي انا وبعد كده الستيب دي. حصل. حبيبي واخويا وابن عمي. تمام. واحد تاني is people oriented. لا انا people oriented. فهو الراجل بتاع البروسيس اورينتد ده هو شايف البيبل على ان هم روبوتس هتنفذ البروسيس دي. اوكي. الراجل البيبل اورينتد بقى الناحيه الثانيه ده لا، the people have feelings طبعا، we have aptitude we have mental health we have emotions. الله ده في فاكتورز ده موضوع تاني. يعني احنا مش هنمشي لا مش هنمشي. حطي بقى الاثنين دول مع بعض هتلاقي ان انت محتاجه ده ومحتاجه ده. طبعا you cannot work دايما ببروسيس اورينتد، ما تقدريش تشتغلي من غير بروسيس تبقي people اورينتد بس. حقيقي مش هينفع حقيقي، والا هتخسري. يعني لو احنا قلنا مثلا ان انا ببيع سلعه معينه او سيرفيس معينه، فلازم الناس تبقى people oriented، مش كده بتقدم السيرفيس دي بس اللي الناس اللي بتحاسب عليها واللي بتشوف الكوست بتاعتها لازم تبقى process oriented. صح. otherwise الاثنين مع بعض، لو الاثنين مع بعض طبعا هتلاقي نفسك بتخسري. يعني بتقدمي سيرفيسز فور فري او بتقدمي سيرفيسز الناس مش عايزاها. حقيقي. هي كمان اعتقد بتفرق كمان انا في انهي مرحله في الشركه او في انهي مرحله في المشروع، لانه في مراحل انا عايزه حد يعني
البروسيس اورينتد او الليدرشيب ستايل بتاعه، خلينا نقول الليدرشيب ستايل بتاعه مش بيبل اورينتد. انا عايز حد يبلج ويجري. بس at some point لما من وجهة نظري لما المشروع بيوصل ان هو بيبقى ماتيور او الشركة ماتيور وخلاص كل حد عارف الفانكشن بتاعته، انا محتاج بقى حد people oriented بقى يشوف هنكمل ازاي، هسستين ازاي، هموتيفيت ازاي. ما هو المكنه هنفضل نعمل نفس الحاجه. فهرجع تاني بقى، ده هياخدني لاخر حاجه هنتكلم فيها، انه ده دور المؤسسه، دور المانجرز والليدرز اللي ما بقاش بيتعمل صح. الليدر ده او المانجر او هنسميه بقى باي مدرسه احنا عايزين نقولها، انا دوري ان انا ابقى فاهم ان انا في بيئه بتتغير internally وبتتغير externally من الستريسرز اللي بتيجي. محتاجه ان انا اجاجل leadership styles، اجاجل personality styles، اجاجل training strategies، امتى هدخل one to one، امتى هعمل training. اللي بيحصل يا ايميل انه انا بشتغل ترينر، احنا اخر السنه معانا 5 جنيه بادجت عايزين ندي بيهم تريننج. طب عايزين انا بدي كذا كذا كذا، لا احنا عايزين كوميونيكيشن سكيلز، موتيفيشن سكيل، اللي هي حاجات اصلا انا هروح اكلم مين في موتيفيشن وانت مش عارف الشخص اللي عندك النيد بتاعته ايه. النيد بتاعته باور ولا تو بي لافد ولا تو بي ابريشيتد ولا ان هو يكبر في شغله. انا هروح ادي مين عشان ايه؟ فالفكره انه how will this happen in بقى يعني خليني اقول لك بقى السؤال، لو معاك عصا سحريه وشكلك people oriented ولا انا؟ لا انا هتلاقيني بالانس كده ما اللي بيشتغل بقاله كتير بيجاجل في التو بريفرنسز. لو معاك بقى عصا سحريه ممكن نحل الجدال ده ما بين الخناقات بتاعت الشركات دي ازاي؟ هقول لك، بس هي مش عصا سحريه، هي وجهه نظر في النهايه. بس اعتقد ان دي هتكون العصا السحريه بتاعتي لو انا عندي شركه. اوكي. فاللي بيحصل ان احنا لما بنيجي نرقي حد في الاوبريشنز، خصوصا الاوبريشنز، بنيجي نرقيه من جونيور لسينيور لمانجر لدايركتور وكده. احنا بنرقيه بناء على الفيجرز اند نمبرز اللي هم محققينها. فده is important factor، ما اقدرش اقول لا. لكن في other important factors تانيين مهمين جدا. هي قدرة الشخص ده ان هو يقدر ان هو يمارس دوره الاداري او دوره كمدير او كليدر. ايه هما الاربعه بتوعنا اللي planning organizing leading controlling. لو الشخص ده مش بيعرف بيعمل planning، ما عندوش time management، ما ينفعش as a leader. لو he can is not organized person، ما يعرفش assign الشغلانه دي للشخص الفلاني والشغلانه دي تنفع مع الكاركتر دي، ما ينفعش as a leader. مظبوط. لو he's not a leading person ونقدر ان هو يعلم الناس، يفهمهم، يعمل كنترول، انت يمانج الناس بطريقه فيها كوتشنج وفيها، وامتى يبتدي يطبق الكومباني بوليسيز وبروسيجرز اللي كان ممكن فيها يبقى فيها بينالتي، وامتى يقدر يوصل يقول والله الباد ابل دي لازم تتشال من الباسكت اوف فروتس عشان ما بوظش بقيه الابلز اللي موجوده. هنا النقطه دي لو هو ما عندوش الجاتس ان هو يعمل ده، he cannot be a leader. وازاي يعمل الكنترول بتاعه لو هو الشخص ده ما عندوش امكانيه ان هو يقرا الريبورتس ويعرف ان من الارقام ومن الريبورتس الايشو فين، او هتيجي امتى، او الايشو جايه ولا مش جايه، وهل في ايشو اصلا ولا لا. لو هو ما يقدرش يعمل دي من البارت اوف ذا كنترول اللي هو بيعمله، he cannot be a leader. فالنهارده لما بتشوفي بقى الليدرز اللي ناجحين في اي بيزنس هتلاقيهم بيعرفوا يمارسوا الاربعه بيلرز دول. اوكي. ساعتها مش بيبقى فيه الروم اوف ايشوز الكبيره اللي بتبقى ظاهره. اوكي. يعني اعتقد ان احنا لما نيجي نرقي ناس او نيجي نختار ناس لليدرشيب رول، العصا السحريه بتاعتي هيكون
ان انا اختارهم بيعرفوا يعملوا الحاجات دي عشان يعرف يدرايف بقى بعد كده، يغير كل يغير الحاجات teams اللي بقى، احنا قلناها بقى آه، دي، يقدر يعني يعمل الحاجات دي كلها. وده ساينس يعني. Yeah. ده مش حاجه احنا اللي مخترعينها، ولا انا ولا انت ولا يعني كل الكتب بتاعه المانجمنت بتاعه الليدرشيب بتتكلم على الفور مين توبكس دول. انا بقول كل الليدرز اللي موجودين اللي هم سامعيننا او هيسمعونا، ايوه ايوه بليز براكتس الاربعه رولز دول: planning, organizing, leading and controlling. يس. ساعتها صدقني هتنجح جدا. اوكي. طب ممكن نحط اكسترا صوص ايموشنال انتليجنس وبيرسوناليتي ديفرنسز، يعني الساينس بتاع الهيومن شويه علشان ما هو النهارده انت في البارت بتاع الليدنج ده والليدرشيب، هو النهارده بيقول لك اتس سيتويشنال ليدرشيب. يعني حسب السيتويشن اللي انت فيه يو براكتس الليدرشيب ستايل اللي انت شايفاه. اوكي. يعني لو احنا مثلا انا كنت حضرت بروجرام عن الايموشن انتليجنس ده، وكان بيتكلم البروجرام ده على ان في حاجه اسمها the wheel of emotions. يس. الويل اوف ايموشنز دي كانت بتتكلم على من اول very happy emotions لحد very sad emotions بديفرنت ليفلز. فالفكره ان ازاي ان انت تبقى اوير اصلا هو اللي قدامك في انه ايموشن من دول بالظبط. ساعتها انت لو if you are aware وايموشنالي aware وعندك you practiced ان انت تفهم الايموشنز بتاعت اللي قدامك، ان كان كاستمر او امبلوي او مانجر او ايا كان الستيك هولدر اللي انت تتعامل معاه، ميك شور ان انت be extremely successful في الكوميونيكيشن معاه. لو حبك وقدر ان انت يتفاهم معاك بطريقه لطيفه ويفلت ان انت الراجل ده فاهمك، فديفينتلي you'll be very successful في البيزنس اوبورتيونيتي اللي انت بتحاول توصل له. طيب يعني احنا في الاخر اتفقنا انه احنا عايزين نفوكس او نبوت مور اتنشن ان احنا نفوستر الكلام بقى بتاع الانترنت، نفوستر ذا كلتشر ان احنا الشركات والكوربريتس تركز قوي على حته انها يدخلوا في دماغ البني ادمين ان guys were different، ونطلع من حته الليبلنج اللي هو مش ده اصل دور ماركتنج. يعني حتى كنت اسمعها اصل دور بتوع ماركتنج اللي هو دول دماغهم في اللالا لاند. ف instead of doing this احنا محتاجين ان الكالتشر بتاعه الشركه، لو انا مش قادره على الكالتشر اللي بره، اني ادخل قوي في التريننج بروجرامز والكوتشنج بروجرامز اللي بتتعمل في الشركات proper education، انه يتبني عليها انه يلا يا جماعه احنا we're different in the department، يلا نعمل حاجه تكسر الدنيا، لان زي ما انت بتقول لو كلنا بنفكر بنفس الطريقه مش هنحل المشكله. فيعني ده الحاجه اللي انا كنت عايزه اوصل لها. ثانك يو يا ايميل، انت يعني وصلت يعني وصلتك اللي انا عايزاه بطريقه غير مباشره. فثانك يو سو ماتش. This is what I needed to hear، انه we're different, we will always be different, we will always have a problem in communicating. على طول هنلاقي في مشاكل في اللي قدامنا، وده بارت من حياتنا. فدور الشركات والاتش ار ان هو يخلي الثقافه دي موجوده علشان نطلع من البلاك اند وايت اللي احنا بنتحشر فيه ده. ثانك يو ايميل سو ماتش، ويعني اشوفك في مشروع بالماجيك ستيك ان شاء الله باذن الله نغير الدنيا. لا انا ميرسي على الاوبورتيونيتي دي، اتشرفت بيكي جدا يا شيماء. الدسكشن كانت مش عميقه ومش شالو، كانت انترستنج يعني، كانت لذيذه، وما تحسيش ان احنا حسينا دردشه اكتر منها. ايوه نتكلم في حاجات يعني معقده. ما انا تعبت اصلي من اللي عارف اللي بيطلعوا على طول عاملين كده وبنتكلم في كلمات عامله كده. فلا احنا بني ادمين والكلام ده سهل كده الناس تعرف تفهمه هوبفلي باذن الله. اوكي ميرسي. ثانك يو يا ايميل. شكرا.